علماء يوم استقلال باكستان فليتفضل إليه نصا محمد سبحانه صلي على رسوله الكريم. أما بعد، حضرة رئيس الحفلة الميمونة، أساتذتنا الكرام وأحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم أنا أكلم أمام حضراتكم حول موضوع يوم استقلال باكستان. فيا أيها الإخوة المسلمون، الشكر واجب علينا على نعمة الحرية والاستقلال، فمن الواجب على المسلم أن يشكر الله تعالى على هذه النعمة العظيمة، عملا من قوله تعالى: واشكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم إياه تعبدون. ويتحقق شكر نعمة الحرية